السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ لاباس عليكم؟ تحية لكاع الرجاويين والرجاويات فيما كانوا، لا في المغرب ولا خارج المغرب، تحية لهم. وكما شفتوا فهناك حرب ضد فريق الرجاء بيضاوي. ما ملي تيقول الجمهور ديال الرجاء بيضاوي، ملي تيقول ان الجامعة فاسده، راه فاسدة فعلا. حنا ما تنظلموا حتى واحد، وكنشوفوا واش كيوقع للرجاء في جميع اللقاءات. بحال الماتش ديال الحسنيه كيبين ان الجامعة فهي كتهاجم فريق الرجاء البيضاوي وضده، ومصيفط عليه حكم باش يدمر الرجاء، باش يخسرها، باش ما تدوش، ما تربحش، وتبقى بعيدة على اللقب وتقيد على المنافسه، ما دي حتى شي القاب. حكم رداد هذاك ما عندوش ضمير، ما عندوش حتى حاجة، ما عرفت كيفاش كيحط راسو على المخدة بالليل وتينعس بالضمير مرتاح. ولا كاع الحكام اللي كيصيفطوهم للرجاء باش كيقودوا الماتشات ديال الرجاء، كلهم فاسدين، كلهم فاسدين. فكما لاحظتوا فشتوا البارح كيفاش المهزلة ديال التحكيم والجمهور اللي تهجموا عليه الجماهير ديال حسنيه اكادير، والكريساج اللي كانت في الطريق ديال الملعب، لقى اي واحد رجاوي ولا اي واحد لابس خضر او سيارة جاية matricule ديال كازا، فكان تهجم عليها من جهة جماهير حسنيه اكادير وجماهير المنطقة ديال اكادير في كاين الملعب. فبصراحة هادشي لا يبشر بالخير، بصح هادشي كلشي ضد فريق الرجاء البيضاوي. انا ما عرفتش الحرب ضد الرجاء البيضاوي، ما فهمتش انا والو. فريق مغربي كيدير القاب، كيهز ال drapeau ديال المغرب، ديما مشرف المغرب، ديما في اي محافل داخل المغرب، خارج المغرب، في الجزائر، في اي منطقة، وكيديروا ضده هاد الهجومات، هادشي كلشي ضده. والبارح الفار، شو ديال الفار، هو خدام هو ما خدامش، هو خدام هو ما خدامش، شوها والله حتى شوها. وبالنسبة للحمراء، بطاقة حمراء للاعب حسنيه ضد اللاعب الزرهوني، فعيب وحشومه وحق الله العظيم الى حشومه. داكشي بالعلالي، اللاعب ضربو وكان غيهرسو، وتدخل عنيف وخطير على اللاعب، وقال لك جبد لي صفرة قدامه قريب ليه وكيشوف فيه، جبد لي صفرة. ضربه جزاء اللاعب بن جديدة، المدافع لم يلمس الكره، شفنا اللقطة بعرض بطيء، اللاعب بن جديدة كروشه اللاعب ديال المدافع ديال اكادير ودفع كره قدامه، اما كل المدافع ضرب كره غتمشي جهة الزاوية. كما تشوف الشوهه والاخطاء والصفرات والحمراء ديال الحركات كاع ما باينة، جبدوها من القمر، جبدوها من بعيد، قال لك حقا ضربوا. واخطاء لصالح الرجاء كاع ما تعطي لهم، تيقول لك استمر اللاعب، شوهه مصيفطينو باش يخسر الرجاء، شوهه. فكما لاحظتوا كيفاش شفتوا البارح، حشومه وعيب الجمهور ديال الرجاء اللي كان قليل، حيت الالتراس ما بغاوش يمشيو، قاطعوا اللقاء حيت عرفوا غيكون شي شغب، غيكون شي مشاكل مع الجمهور ديال اكادير، وعارفين الجمهور ديال اكادير كيتسنى الجماهير ديال الرجاء والجمهور ديال المنطقة، وما بغاوش الجمهور ديال يعني عرفوا تكون شي حاجة، ما مشاوش، قاطعوا الماتش، مشاو غير شي عائلات في السيارات عادي بحالهم مع وليداتهم داك الشيء. ومع ذلك كما شفتوا كاين فيديوهات تهجموا عليهم في المنطقة اللي كانوا جالسين في المدرجات، جمعوا هما شوية قلال، جمعوا عليهم جماهير ديال اكادير. والكار بقى في الملعب حتى لوحده الليل، والجماهير هذيك قليله اللي مشات، العائلات اللي مشاو تصوروا حتى لوحده الليل، 1:30 ديال الليل خارجين من الملعب. حشومه، واش حتى لقاء ما قدروش ينظموه، حشومه وعيب والله الا حشومه.